الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية بام شان. بداية كنعتذر لكاع الإخوان والأخوات متتبعين قناة بام شان على هذا التأخير باش ننزل هذا الفيديو هذا بسبب ظروف خاصة. وكذلك نعتذر لكاع الإخوان اللي ما قدرتش أن نجاوبهم على التساؤلات ديالهم، لأن كيوصلني العديد من التساؤلات في على الصفحة ديال الفيسبوك أو عبر الموقع ديال القناة. دونك كنعتذر للإخوان اللي مازال ما وصلهمش الأجوبة ديالي. غادي نحاول إن شاء الله ندرس كاع التساؤلات اللي توصلت بهم. بالنسبة للإخوان اللي كيصيفطوا لي العديد من التمارين وكيطلبوا مني الحل، يعني راه ما كاينش غير واحد ولا 10 ولا، راه كاين بزاف ديال الإخوان اللي كيتبعوا القناة اللي يصيفطوا لي دي زيكزارسيس وكيستناو مني أنني نصيفط لهم لا كوريكسيون. دونك الإخوان كنت ديجا شرحت هذه النقطة هذه، ولكن ما فيها باس أنني غادي نعاود نشرحها. أنني لا كوريكسيون ديال لي زيكزارسيس ما كنعطيهاش. يعني الإنسان إلا كان عنده شي إشكال او تلقى شي بعض المشاكل في بعض التمارين، يحاول او انه يدير مجهود مع التمرين، يقلب ان الحمد لله كلشي عندنا في الانترنت، ومن بعد ما يصيفط لي لي زيفور اللي دارهم. الا تلقى بزاف ديال المشاكل، ولا على الاقل دار مجهود وما توصلش لا كوريكسيون، الا كان في المستطاع ديالي غادي نعاونو. ولكن كاع الاخوان اللي كيصيفطوا لي زيكزارسيس وكيطلبوا مني انني انا نكوريجي لي زيكزارسيس، هادشي ما كنديروش الاخوان، وكنعتذر لكم، لان بزاف ديال الاخوان كيطلبوا مني نفس الشيء، ودائما كنعاود نفس الاجوبه. يعني لا كوريكسيون ما كنديرهاش. ديروا يعني الانسان يدير دي زيفور، ومن بعد ان شاء الله غادي نحاولوا نتعاونوا باش نتلاقاو الحلول ديال المشاكل اللي غادي تصادفوا معها. التمرين ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون في لا ميكانيك دي فلويد. غادي يكون تمرين غادي نذكر به الاخوان كيفاش نحسبوا لا هوتور ديال لو ليكيد، وكذلك لا بريسيون. وغادي يكون كذلك بمثابه تذكير لكاع الاخوان اللي نساو بعض العلاقات اللي كنخدموهم في لا ميكانيك دي فلويد. دونك على بركه الله غادي نبداو نقراو لي نونسي ديال ليكزارسيس، ومن بعد ان شاء الله غادي نشوفوا لا كوريكسيون. ما تمشيوش بعيد، بقاو معنا، من بعد الفاصل غادي نرجعوا ان شاء الله. دونك على بركه الله غادي نقراو لي نونسي ديال ليكزارسيس. دونك كما قلنا سابقا، ليكزارسيس لوبجيكتيف ديالو هو لو كالكول ديال لا بريسيون او فون دان رياكتور. عندنا ان réacteur cylindrique à fond plat de rayon R égale à 20 cm et de hauteur H égale à 50 cm contient 35 litres d'eau. La première question, calculer la hauteur H d'eau dans le réacteur. La deuxième question, calculer la force exercée par l'eau sur le fond du réacteur. Et la troisième question, calculer la pression relative en pascal puis en mmCE exercée par l'eau sur le fond du réacteur. Trouver deux méthodes. Donc, عطينا les données de l'exercice. عندنا la masse volumique de l'eau كما كنعرفوها وكما كنخدموا بها دائما هي 1000 kg par mètre cube. وعندنا l'accélération de pesanteur اللي هي G égale à 9,81 نيوتن par kilogramme. دونك على بركة الله la première question غادي نحاولوا ان شاء الله نجاوبوا عليها. دونك لو كالكول ديال لا هوتور دو دون لو رياكتور غادي نحسبوه بالطريقه التاليه. كنعرفوا ان لو فوليوم ديال لا جيومتري اللي عندنا في هذا ليكزارسيس ايكال لا سورفاس فوا لا هوتور. دونك لي دوني ديال ليكزارسيس عطاونا لو فوليوم دو اللي هو 35 لتر، وعندنا لو ريون ديال لو رياكتور سيلندريك اللي هو 20 سنتيمتر. دونك كنعرف ان لو فوليوم ايكال لا سورفاس فوا لا هوتور، و لا سورفاس ديالي في لو كا سيلندريك ايكال بي فوا ار او كار. دونك كنعرف ان لو فوليوم هو 35 لتر. دونك غادي نحول اخوان اخواتي للمتر كوب. كنعرف ان واحد متر كوب ايكال 1000 لتر، يعني ان 35 لتر هي 35 10 على بيسونس موان 3 متر كوب ايكال بي فوا 0.2 اللي هو لو ريون اللي هو 20 سنتيمتر. دونك غادي نحولو للمتر، غادي يعطينا 0.2
زوج à la puissance 2 égale fois H. Donc كنعرف le volume ou كنعرف le rayon نقدر نحسب la hauteur ديالي. Donc H égale V sur P fois R au carré. ندير une application numérique غادي نتلاقى أن la hauteur égale 0,278 mètres يعني هي 25,8 cm. Donc هذه هي la correction ديال la première question. بالنسبة la deuxième question طلبوا منا أننا نحسبوا la force exercée par l'eau sur le fond de réacteur. Donc كما عرفنا سابقا إخواني أخواتي قلنا la pression ou la force égale la masse fois l'accélération de pesanteur. Donc هذه هي la définition اللي غادي ننطلقوا بها باش نجاوبوا على la question الثانية. Donc la force exercée par l'eau sur le fond de réacteur égale la masse de l'eau fois le poids ou l'accélération de pesanteur. كنعرف أن la masse égale la masse volumique fois le volume. لأني ما كنعرفش la masse ديال الماء يعني je suis obligé باش غادي نكتب la masse de l'eau en fonction de la masse volumique ou le volume لأنني كنعرف le volume de l'eau اللي عندي في le réacteur وكنعرف la masse volumique de l'eau. Donc قلنا la masse de l'eau égale la masse volumique fois le volume وعندنا l'accélération de pesanteur اللي هي 9,81 نيوتن par kilogramme. Donc غادي ندير une application numérique عندي la masse volumique هي 1000 kg par mètre cube عندي le volume هو 35 litres يعني 35 10 à la puissance moins 3 mètres cubes وعندي l'accélération de pesanteur اللي هي 9,81. Alors غادي ندير une application numérique غادي نتلاقى أن la force exercée par l'eau sur le fond du réacteur égale à 343,5 نيوتن. Donc هذا بالنسبة للسؤال الثاني. بالنسبة la dernière question قالوا لنا calculer la pression relative en pascal puis en mmCE exercée par l'eau sur le fond de réacteur. غادي نحاولوا نحسبوا هاد la pression relative en deux méthodes. Donc la première méthode عندنا la pression par définition إخوان أخواتي égale la force divisée par la surface. Donc toujours كنطلقوا بأن la pression c'est une force appliquée à une surface. Alors عندي la force حسبتها انطلاقا من السؤال الثاني وعندي la surface ديال le réacteur اللي عندنا la géométrie ديالو cylindrique égale à pi fois r au carré. Donc غادي ندير une application numérique غادي نتلاقى أن la pression relative en pascal égale à 2730. إلا بغيت نحولها ل mmCE غادي تساوي لنا 278. دونك الإخوان اللي ما عرفوش هاد لو باساج من لو باسكال ل mmCE غادي يخدموا هاد العلاقة عندنا 1 باسكال إيكال 0,102 mmCE. دونك هذه هي العلاقة اللي كتجمع لنا لو باسكال مع mmCE. بالنسبة لا دوزيام ميثود عندنا لا فورس دو لير. دونك إلا لاحظتوا إخوانا أخواتي في لا بروميير ميثود خدمنا بلا فورس دو لو وهنايا غادي نخدموا بلا فورس دو لير باش نتلاقاو لا بريسيون غولاتيف بلا دوزيام ميثود. دونك قلنا لا فورس دو لير هي لا فالور دو لا فورس اكزيرسي باغ لير. الوغ لا بريسيون دو لو غادي يساوي لنا لا فورس دو لو plus la force de l'air divisée à la surface. لأن في la deuxième méthode غادي ناخدو par considération la force de l'air, la force exercée de l'air sur le réacteur. Donc هنايا إلا درنا la somme ديال les deux forces يعني la force de l'eau plus la force de l'air divisée على la surface. كنعرف أن la force انطلاقا من هذه العلاقة اللي عندنا هنايا la force غادي تساوي لنا la pression fois la surface. Donc on a la pression هو la force divisée à la surface يعني أن la force غادي تساوي لنا la pression fois la surface. Donc عوضت la force de l'air بلا surface fois la pression atmosphérique لأن عندي l'air donc la pression اللي غادي يكون appliquée غادي يكون هو la pression atmosphérique. Alors إلا détaillيت شوية le calcul ديالي غادي نتلاقى أن la force de l'eau divisée على la surface اللي هو pi fois r au carré plus غادي تكون plus la pression atmosphérique لأنني غادي نسامبليفي ب P au carré
P fois R au carré، ومن المقام كذلك P fois R au carré. La pression relative de l'eau غادي يساوي لنا هو la pression de l'eau moins la pression atmosphérique. Donc la pression relative هو la pression de l'eau moins la pression atmosphérique. La pression de l'eau هو هذا اللي حسبناه سابقا إخواني أخواتي، يعني هو F de l'eau divisé par la surface plus la pression atmosphérique. Donc il a عوضت la pression de l'eau بهذه العلاقة اللي عندي هنايا، غادي la pression atmosphérique يمشي مع la pression atmosphérique pardon اللي عندي هنايا، وغادي تبقى لي العلاقة هي la force appliquée exercée par l'eau divisée على la surface. وبالتالي ندير une application numérique غادي نتلاقى 2730 باسكال. دونك غادي نتلاقاو نفس العلاقة، غير في لا بروميير ميثود دزنا ديريكتومون من لا ديفينيسيون ديال لا بريسيون اللي هي لا فورس ديفيزي بار لا سيرفاس، وفي لا دوزيام ميثود خدمنا بلا بريسيون دو لو باش نتلاقاو لا بريسيون غولاتيف. دونك حتى لهنا اخواني اخواتي غادي نكونوا كملنا التمرين ديال هذه الحلقه هذه. نتمنى ان الاخوان والاخوات يكونوا استفدوا من هذا لا فيديو هذا. الا كان عندكم اخواني اخواتي تساؤلات خليهم في لي كومونتير او راسلونا على الصفحه ديالنا في فيسبوك اللي غادي نخلي لكم ان شاء الله لو لين ديالها في لا ديسكريبسيون. وكان نعتذر مجددا لكاع الاخوان اللي ما قدرتش ان نوصل انني نجاوبهم. ان شاء الله مستقبلا غادي نحاول نجاوب على كاع التساؤلات ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فرصه قادمه، ونتمنى التوفيق لجميع الاخوان والاخوات. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.